شو اخباركم؟ اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو هذا اليوم اللي راح احكي عنه عن شلون نسوي ماسكات المطبخ. ماسكات المطبخ اللي تعتبر احد هم من اكسسوارات المطبخ وكلش مفيدة وعملية. فعندي هذا القماش هذا هو نفس القماش اللي سويت منه بدلة المطبخ فيديو السابق، هو نفسه. فراح افصل همينة ماسكات المطبخ حتى يصيرون كلهم نفس الموديل القماش ويصيرون مثل طخم. فاني احتاج هسه الى طبعا راح اسوي اثنين للايد اليمنى والايد اليسرى. فاحتاج لكل واحدة احتاج قطعتين من القماش هذا، وقطعتين همينة من عازل الحرارة او اي قماش ثخين او قماش مع الملابس الشتوية، لان هذا كل زين ما يوصلش الحرارة. وهم انا راح افصل مال الاطراف، كل هاي مال الاطراف. الاطراف همينة كلش يعني الواحد لازم يعرف شلون يسويها. طبعا انا راح اشرح لكم شلون، بس هسه دا افصلهم اخليهم سوية حتى بعدين اشرح لكم شلون من اروح يم الخياطة. هسه اني طبعا هذا كان شوية قصير فخليت وياه قماش ثاني حتى يكمل الكل. هسه اني راح اخليهم سوية وراح اقص همين اثنين مثلهم، يعني راح يصيرون 4. المجموع 4، 2 للايد اليمنى واثنين لليسرى. الطريقة طبعا كلش بسيطة وما تحتاج وقت هواي، تقدرين انتي تسويها اذا عندك وقت فراغ او شي. هسه اني قصيتهم صاروا 4 أقمشة و4 القماش الثخين او العازل 2، وهاي الثالثة وهاي الرابعة. هسه راح اجي اخلي كثنين سوية، كثنين شفتوا هاي واحدة وهاي الثانية، راح اخليهم سوية وراح اجي اخيطهم. بس قبل لا اخيطهم لازم همينة اسوي القماش الثخينة والعازلات همينة لازم اسويهم كلهم نفس القياسات، لان حتى ما اخربط من اخيطهم يكونون كلهم حلوين ومرتبين. والقياسات هي 18 الطول، 18 سنتيمتر طول، والعرض 23. طبعا مثل ما قلت بالفيديو السابق انه اي وحدة مبتدئة او غير مبتدئة محتاجة انه تخلي الدبابيس همينة تساعدك انه ما يتحرك القماش من تخيطين، وكلش عملية فانصح بهم. طبعا هسه راح اجي اخيطهم، راح اسوي 3 خطوط. شلون اخيطهم؟ طبعا الموبايل دا يتحرك لان ثابتته بالميز، والميز يتحرك لان الماكينة كلش قوية. المهم هسه راح اشرح لكم شلون. الطول 3 خطوط، والعرض 4، شفتوا 4 ب3. هسه راح اخليهم سوية 2 ب2. طبعا راح اقص الاطراف اللي ما احتاجها. مثل ما قلت لازم كل شي يكون مرتب، يلا تروحون للخياطة لان بعدين راح تتعذبون شوي. والأقمشة والأطراف هاي تسوي مشاكل ما تطلع حل الخياطة. هاني هسه راح اخيطهم، بس شفتوا شلون الطريقة؟ هاي القطعة الثانية خليتها فوق، وهاي الأطراف اللي قلت لكم راح احكي عليها هي هاي. بس بالاول شلون راح اخيطها؟ راح اخيطها من جوا او من بطانة، راح اخيطها بهذا الشكل حتى بعدين اقلبها وتصير كلش حلوة. ومن نوصل للزوايا فنخلي القماش اللي بعد ما واصلين الخياطة بيه فوق القماش اللي مخيطينه. شفتوا؟ هسه راح اقلبهم. انتوا تقدرون الزوايا تقصوها لان انا قصيتها بس نسيت يعني ما صورتها مع الاسف. هسه راح اجي اخلي او اخيط العلاقات
ايه اعتقد العلاقات اللي تعلقون بيها الماسكات هي هاي. انتوا تقدرون تسووها اكو مليون شكل، مثل هذا مثلا، هذا اللي سويته قبل ونزلته بالانستغرام مالتي، هي قماش واحد طويل يعني تخلين بيه اثنيناتهم، مو واحدة هنا وواحدة هنا. بس اني دا اسوي هذا موديل جديد، راح اخلي كل واحدة راح اخليها بوحدها، يعني مو اثنيناتهم سوية. هسه راح اخيطهم، شفتوا بهاي الطريقة بزاوية واحدة، او تقدرين تخيطيها مثل الشكل الكوب اللي قبل شوية طلعت الصورة، هم انا خيطت بهذا الشكل. هسه راح اجي اكويهم. طبعا الكوي شي كلش ضروري ومهم حتى تطلع الخياطة كلش مرتبة. شفتوا كلش حلوين طلعوا، ان شاء الله يا رب يسوون احلى منهم وتنزلون اعمالكم، راح شجعكم كلكم. فسوولي لايك انتو هم شجعوني، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة.